وصلنا صديقي، وصلنا للمكان اللي كنا ننتظر ان نوصله من زمان. انا بوبي المبتسم الشرير وصديقي بوكسي هو السفاح الشرير، وصلنا للمكان يا صديق الصدوق. واخيرا واخيرا رح ناكل البشر اليوم. وايش رح نعذبهم؟ بوبي افتح تمك اكثر، لسه صغير. ايوه يلا يلا تعال معي، انا شامم رائحة جميلة، شامم ريحة كثير كثير بشر، بدنا نعبي بطوننا اليوم. شوفوا شوفوا، يا سلام يا سلام. لام اوه سامع؟ انا اللي سامع. وينهم؟ ايه هيهم، تعال اتفرج، تعال، شايفهم؟ في كثير، طلع في بالاعلى كمان، وهي في هون ثلاثة قدامي. تعال تعال نهجم عليهم وناكلهم. يلا هي اول اشي بدنا نهجم على هذول الفتيات. يلا انا باخذ على اليمين وانت بتاخذ على اليسار. يلا اذبح. لا اي اي خذ لك هاي، ابتعد عني. اخ هاي معها سكينة رح تقتلني. هاي هاي تعال هون تعال هون ولا لا اعذبك. خذي هاي خذي هاي خذي هاي انت يا كلبة. اذبحهم يا بوب اذبحهم. طلعت معاه موس هاي. خذي هاي. معك موس؟ ليش عاملة موس؟ هي اذبحوهم يا شباب اذبحوهم. وال بكرة. يلا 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 بعد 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 موتي. اي اي الشباب راح يذبحوك الشباب. اوه زيك، احنا الشباب، احنا الشباب، احنا. تعالوا تعالوا هون، تعالوا الشباب، تعالوا، احنا الشباب بدنا نذبحكم. يلا اهجموا عليهم يا شباب، يلا نهجم. اهجم انت، اهجم يا بوكس بو، اهجم. يلا يا شباب، يلا اذبح يا بوبي اذبح. تعبت انا قاعد بضرب فيه، الشباب اقوياء هذولا. وينكم انتو؟ اي تعالوا تعالوا لهون، انا راح افرجيكم بوكساتي، انا بلعب في النادي. خذ لك هاي خذ لك هاي. شو هذا انتو؟ ايش انتو؟ انت اللي خذ لك هاي، انت عصفور. هاي اللي دمرت تدمير. تعال تعال، هي في هون مكان سري. بوبي ما في حدا هون، ما في. ايه اوه يا سلام، شو هذا؟ خلينا نكبس هاي وهاي وهاي وهاي. ايه اعطوني شغله. ايش؟ اعطوني شغلات سحريه لما كبست على هذول الكبسه. خلينا اشوف. شوف شوف شوف. wow طلع لك ال snow golem. نعم قدرات قوية والله طلع لي. ايه شوف شو هذا، شوف axe ناري. نعم خذ خذ خذ، اقتل فيهم الباقي. بدك وحدة؟ والله يا ريت. خذ خذ خذ، قتل فيهم الباقيين. تعال ندور عليهم، تعال. احنا الشباب، احنا الشباب الطيبين، احنا الشباب، احنا. هيا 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 اذبحوا. تعالوا علم عليه، علم. وينه؟ اثنين خبيين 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 خبيين. تخبى تخبى ولا صوت. اي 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 شو ماله خاف لهالدرجة؟ هاي ال axe، خذ لك هاي. اخ لا، خذ لك هاي، خذ لك هاي. بابي حدا؟ بكفي بكفي، قتلناهم كلياتهم، خربنا المكان. هي يلا جاهز حتى نروح نكمل عليهم في كوكبنا؟ اكيد اكيد 100%. هذا ال pickaxe، هذا ال axe الناري ما بتقدر ترميه، ما بتقدر، هذا بروح لوحده. يلا امشي معنا من طريقنا السري الى كوكبنا. يلا. yay yay، انا هو Iron Man الطفل الصغير، وانا موجود في هذا الكوكب الرائع الكبير الاسطوري جدا جدا. زي ما انت شايفين بابا طلع من هذا الكوكب وانا ما بعرف وين طلع، وانا طفل بحب الاستكشاف كتير كتير، وبحب المغامرات، وبحب اني اشوف هون واشوف هون واشوف غاد. واليوم انا بدي اسرق شوية من هذا الشيبس اللي موجود هون. خليني اخذ من هذا. yay والله طعمه هذا لذيذ جدا جدا. انا Iron Man قوي، بضربة واحدة بكسر الجدار اللي قدامي. جاهزين؟ بام بام. انا Iron Man الاسطوري، واليوم انا بدي افرجيكم حركات، وبدي اطلع برا هذا الكوكب واشوف شو فيه بالاعلى واستكشف. بابا الكبير Iron Man الكبير مش موجود زي ما انتم شايفين، بدي اروح اشوفه بابا، وبدي اشوف ايش فيه بالخارج. يلا خليني اطلع زي هيك واسوي زي هيك هاي الحركة. ممتاز ممتاز، هيني طلعت. لكن استنوا، شو اللي هون؟ ايش هذا الكوكب الغريب؟ بتنزل على راسي، شو هاي الاشياء؟ تلج، تلج جالس بنزل على راسي. شوفوا، wow wow، والله شيء جدا غريب. اي تنزل علي، اي اي اي، اي. شو هذا؟ لازم اروح اشوف، لازم اروح اشوف بعيوني، انا لازم اروح اشوف بعيوني. خليني اطير، انا هو Iron Man. وي بيب بيب بيب. ايه شو هذا؟ ولد صغير. لا. اجى لعند على الكوكب كمان. اهلا اهلا يا ولد يا صغير، تحب المفاجآت؟ لا ما بحب اشي، انا ما بحب اشي، ما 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 بحب اشي. تعال. إيه ما بحب اشي. وقف مكانك، وقف. ايه ولد صغير انت، اول مرة بشوف ولد صغير بدخل على الكوكب تبعنا، تكون انت مخربط في الطريق. ايه لا ولا مخربط بالطريق ولا برطميج ولا بشي، انا بدي اروح، بدي اروح، بدي اروح على بيتي. على بيتك؟ اي بيت؟ خلص اللي بدخل على الكوكب هون ما بيطلع. ايه طلع طلع عليه، والله انت مضحك كثير. معقول انا اللي بروح بدور على الناس وعلى الصغار وعلى الاطفال، بقعد ساعات تجيني الطفل بحاله؟ ايه والله اذا سويت فيي اشي، شايف انت بتعرف شكلي كيف، انا اكيد بتعرف مين انا. انا هو ال ال Iron Man الصغير. بترجاك لا تسوي هاي الحركات المرعبة. هي لا Iron Man ولا Iron fan، انت على الفاضي، انا شو بدي فيك، مين انت؟ المهم لحمك طري ولذيذ. انا حديد، انا حديد والله. لا بترجاك، انا بترجاك كبيرة. اي وباكل اي كل اشي. خم نم نم نم. يلا جاهز حتى تدخل في تمي. اي اي والله لا اهرب، والله لا اهرب. بابا بابا بابا، بدي اروح عند بابا، بدي اروح عند بابا. ايوه ايوه ممتاز، زي هيك زي هيك، هس ولا كلمة، ما راح شوفني والله، ما بشوفني ما بشوفني. ممتاز ممتاز. خم لا طفلي، طفلي الصغير، انا راح انتقم، راح انتقم. احكي لي بس مين سوى فيك هيك، بس احكي لي مين سوى فيك هيك، وين؟ بابا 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 بوكسي بوبي المبتسم الشرير، الكوكب اللي قدامك بابا. هذا الكوكب، هذا هو، راح ادمره تدمير، راح افرجي الجميع مين هو Iron Man، راح اسحقهم سحق. ابني تعال معي، تعال تعال، خلينا احطك في الداخل. خلاص اجلس على هذا السرير هون، اجلس وارتاح. ماشي وانا بابا. الان لا تروح، لا تروح بابا. القاتل. أوه بابا، راح ادخل. wow انا شفت كل اشي، ومات الطفل الصغير، انصاب اصابات خطيرة جدا جدا جدا. انا بدي ادخل الى داخل الكوكب تبعي واهنئ صديقي بوكس بو بوكس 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 بو. هاي يا سلام، بتعرف شو سويت؟ قتلت طفل. شفتك شفتك هيك ضربت، ضليتك تضرب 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 فيه، بس هو ما مات. انا في الاعلى دورت عليه ما لقيته. ايش؟ هسا انا قتلته في الاعلى ونزلت لتحت علشان بدي اجيب الحبال عشان انزله، شو ما لقيت؟ تعال. والله ما لقيته، غريب. يلا عادي، احنا اقوى من Iron Man، احنا اقوى من Iron Man. انا قادم يا اشرار. هاي هاي، تعالوا. بطلت شايف. هاي هاي، لا لا لا. تعال طفل الصغير، ما حدا بيقترب منه. موت يا اخ.